طلي عليه من هناك كله بنيتي المخاد. تهضري. السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل الوطن وخارج الوطن، كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال يا ربي يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم البطاطا القصبيه، راني صوبتها فايته نصوبها معكم بالحلفه كما كنت وريتها معكم، ودابا اليوم جيت نطيبها طاجين كتجي واعرة. المهم على بركة الله غنبداو بواحد الفخيط دجاج، شوية ديال هذه راس البصيله، ما تزيدوش عليا خوتي راني مزروبه، والله مزروبه، عندي العجينة غنطلعها، عندي الصابون كنصبن، والله القاسم واحد التماره اخوتي والله العظيم. المهم اخوتي هي هذه ندير لها شوية د الماء، هذا الماء راه طايب صافي، نشعل عليها البوطه صافي، غنخليها هنا باش تتقلى وندوز على بركة الله العطريه ديالنا. غندوز للعطريه ديالنا، راه باقا عطريه اخرى اللي غدير حيت غنخليها حدايا نيت. ها انتم ندير شي شوية ديال سميتو نخليها هنا حدايا بالحق حيت باقية محتاجاها، غندير غير شوية باش تقلى هذه وصافي. ها انتم اخوتي صافي، كندير غير شوية بالحق، ما كنديرش بزاف، غير فاش تقلى هاد اللحيمه باش تجي الصراحة الله كتجي لذيذة ملي كتقلى صافي. وهنا غادي نشوف ليها غير الخشب ديالها، ضروري من الغسيله اخوتي ملي كتجبدوها بحال واخا راني عاد صوت الكوزينة ضروري تغسلوها. هانتوما اخوتي باش يتشرب منا بزاف مزيان هاد اللحيمه، هانتوما باش كتجي لذيذة مع هاد. هانتوما اخوتي صافي غنخليها هنايا غنسد عليها، يعني نسيت الملحة ما درتهاش. وهنا الزيت البلدية عندنا غنشحرها بالزيت، نشحرها بالزيت ديال المائدة، نشحرها بها حيت الزيت البلدية ما خصكمش تشحروها بها الصراحة. هانتوما نشحرها بالزيت، خصني عاد نخوي هذا فشي سميتو زعما على حسب الغدا جابوا لي الراجل باش ما تشسقيش كتشري كل نهار، هادشي اللي كاين كنتسناو صافي. انا درت غير شوية بالحق باش تتقلى صافي. هنايا غادي نخليها هنا تتقلى وغادي ندوز على بركة الله هنايا. ما عرفت فين ديك. سميتو ما عرفت داروها. ولادي ما كيخليو حتى حاجة بسلامتهم، ما كيخليو شي حاجة. المهم باش ما نطولش عليكم، هانتوما خوتي دابا غادي ندوز للمطيشه. هاد وحده نخليها هكا، شي اخر غادي ندير عليها شي شوية ديال الماء طايب. ها نتوما غندير عليها شوية الزيت البلدية، شوية زيت البلدية. راه كتجي خوتي تبعوا الطريقة ديالي، راه كتجي هائلة خوتي، كتجي غزاله. الملحة غنديروا غير طريقه الملحة باش ما تجيناش عاود مالحة بزاف. صافي ها نتوما غنسمحوا لي اي حاجة حتى انا كتعجبني نردها لبلاصتها. صافي هنا غادي ندير عاوتاني الطريقة ديال هاد الخرقوم، ندير عاوتاني عفوا ندير الطريقة ديال عاوتاني كذلك. سمحوا لي خا تشوفوا لي كنهز من لهنا، عندي بوطاجي كيشعل. ها نتوما صافي غنرد هادو بلاصتهم، وما ننساش واحد شوية ديال الملون، غير واحد شوية باش كتجينا زوينة. صافي وهنا غادي بعد ما درنا هاد العطريه وهاد المطيشه والمعدنوس والقزبر، ها نتوما كيفاش كتجي مشرمله. ها نتوما خوتي ها كتجي زوينة مشرمله. ها نتوما دابا غادي نشرمل بها البطاطا القصبيه. ها نتوما غنشرمل بها البطاطا، نحيد هاد الشيء كيعجبني انا نقادد اخوتي. ها نتوما عجبني داك الروينه، شحال سبحان الله العيالات اللي كيكونوا عزيز عليهم هكا يخدموا الروينه دايرة بهم، انا ما كتعجبنيش، يعجبني نبقى داير بيا خوتي. تحياتي كل مرة المغربية تبارك الله راه نقية، المهم كاينين بعد ماشي نعمو. ها انتم انا شرملتها هنايا، ها انتم انا شرملتها خليتها هنا مشرمله، وغندوز لهنايا. ها هو كيتقلى ليا هذا. صافي من بعد ما غيتقلى عاد غادي نستفها ان شاء الله في الطاجين. بقاو معايا ما تمشيو فين. ها انتم من بعد ما تقلات اخوتي، من بعد ما تقلى لينا هاد اللحم، تقلات لينا وشربت العطريه ديال هاد اللحيمه، واخا ماشي شي لحيمه، المهم شوية داكشي اللي كتب الله. ها انتم غادي ندير هادي غنهبطها هكا. ها انتم اخوتي وراه كتجي زوينة يا خوتي، كتجي اش غادي نقول لكم، كتجي واحد الطياب ديالها تبارك الله معتبر. ها انتم اخوتي صافي غادي دابا ما نديرها لا مريقه لا والو، يعني مريقتها كانت فيها. صافي نجيب واحد المزيونات. نجيب لها مزيودات، ندير لها جويجات. تبارك الله عليكم، كانت هذا هو الطاجين ديالي. دابا غنقلل له مزيان صافي، وغادي نمشي نكمل، غنطلع العجينة ونكمل الصابون ديالي، والطاجين كيطيب غير بشوية عليه. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي، ما تنساونيش الله يعطيكم الستر من البصيمه، واللي دخل جديد اشتراك فضلا وليس امرا. وشكرا الناس اللي كتبارطاجيني الله يكثر خيرهم. وخا هاد الفيديوهات ما كيطلعوش، المهم اللهم قليل مداوم ولا كثير مقطوع، هذا هو اللي كاين اخوتي. كنتمناكم يا ربي توصلوني للاعلى يا ربي في هاد القناة، واخا هكاك باقي عندي واحد شي حاجة في قلبي كتقول لي غتكون شي حاجة زوينة في القناة ديالي. وكنتمنى من الله عز وجل يا ربي يا ربي ترزقني كما كترزق الجميع، يا ربي حبيبي يا ربي. هادشي اللي كاين، اكيد ربي ما غينساناش. صافي هنا غادي ندوز، صافي هنا غندوز نطلع العجينة. هانتوما خوتي العجينة ديالي ها هي. هذا الكرس، هذا سميتو ديال الطحين. كنتمنىكم اخوتي تتابعوني، الله يجازيكم بخير، وما تنساونيش ما تدخلوش عليا، الله يسهل عليكم. كنتمنىكم تطلعوني وتوصلوا لي حتى انا مرتبه زوينة في هذا اليوتيوب، وتشجعوني الله يسهل عليكم، حيت كنعطيكم غير يوميات زوينة ويوميات نقية، اللهم لك الحمد. يعني كنشارك معكم يومياتي الصراحة الله نقية كما كتشوفوا، ما كنضرب في حد، ما كنضغط في حد، ما كنمعني على حد، الحمد لله. داياها في وليداتي وفي داري ودايره محتوى حتى تفرجتوا فيا غتديو مني غير اجر. هادشي اللي كاين اخوتي، كنتمنىكم ما تبخلوش عليا، الله يسهل عليكم العزاز. عندي غدا الحد ان شاء الله خصني نكون العجينة عندي، حيت عندي الخدمة غدا، راكم عارفين بالحكم المدرسة خصكم تبداو الخدمة فيها، تمشيو تشوفوها، تمشيو تراقبوها كي راها دايرة، كي راها، راكم عارفين. عادي يدخلوا لها الوليدات بالسلامة ان شاء الله، وعطله سعيدة. يعني زعما الرجوع العطلة ان شاء الله يكون سعيد يا ربي، والله يجعل ربي هاد الناس العرايش والقصر الكبير يا ربي يا ربي ترطب علينا، ويا ربي تلطف بينا حنا وياهم يا ربي يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين العزاز.